فين ما كنتو. اليوم جيت نبارطاجي معكم ان بروغرام سبيسيال شهر رمضان. تمام انا اكطوالمون راني سويفي فيه باش تحافظ على الكتله العضليه و tu perds داك لو غرا اللي كاين. عندك لو غوبا نيميرو 1 مور الاذان. انا ناخذ ان ملتي فيتامين بلس 2 اوميغا 3. عندي 100 غرام دو فلوكون دافوان هو الشوفان ولا الخرطان بلس 2 غرام دو كانيل قرفه، une banane حبه بنان، وعندي 6 بلون ديف بلس 2 اونتيي c'est-à-dire jaune. وندي 2 كويار كافي تاع زبده الكاكاوات هو الكاوكاو، وعندي 30 غرام دو ريزان سيك. دونك اشنو ندير انا دي فوا ناخذ كلشي ونخلطه في الميكسر وندير دي كريم، ولا دي فوا جو في اون اومليت والفلوكون دافوان بلس لا بانان ولا زبده الكاوكاو والزبيب نخلطه بالماء، ندير الماء يغلي ونطيب الفلوكون دافوان بالماء. c'est-à-dire دي فوا باش الواحد يبدل باسكو باش ما يطيحش في لا روتين، باسكو دي فوا لو كور يلي انتيليجون ويفهم. ساعتين من بعد توجور 2 اوميغا 3. دونك عندي 200 غرام دو باتات دوس، بطاطا حلوه ولا البطاطا عاديه ولكن افيك لابو، تخليها بالقشره تاعها، تاخذها تغسلها مزيان بيان، تقسمها اون دو تدخل الفور، ولكن ديما تو بيز البطاطا قبل ما تطيبها سيتادير كرو. بلس 200 غرام دو فيوند روج. دونك لا فيوند روج فيوند هاشي ولا ان ستيك ولا كيما نقولوا افيك 5% دو ماتيير غراس، c'est-à-dire ما يكونش فريمون فيه الشحم باش واحد يكون ديما ياكل بروبر. وعندك 150 غرام دو ليغوم فير، عندك لو شوا برونكولي هاريكو فير تا لو شوا، بلس 30 غرام تاع لوز ولا نوا ولا بيستاش على حسب شي يكون عندك متواجد. غوبا نيميرو 3 توجور مع لي اوميغا 3 200 غرام تاع روز ولا بات كومبليت، راني كتبت لكم هنا كرو باش كاع تفهموا بلي ديما اون بيز قبل ما نطيبو. 150 غرام توجور ليغوم فابور، هاكا باش تفهموا بلي سي على فابور، بلس 200 غرام تاع دجاج ولا داند نابورت او موين فيوند بلانش. درت حبه افوكا على حسب المستطاع تاع تو الموند، باسكو مي لافوكا عندها لا غريس ناتوريل ومليحه بور لو كور هيومان. وعندنا ان كويار ا سوب l'huile d'olive زيت الزيتون بلس ان كويار ا سوب فينيغر دو سيدر. فينيغر دو سيدر هو خل التفاح. دونك كاتريام روبا هو الروبا تاع السحور. دونك هنا راني درت لكم دو روبا. دونك غادي نشرح لكم الاول. عندك 150 غرام تاع روز ديما كومبلي وديما توزن وهو خضر قبل ما طيب، ولا عندك 200 غرام تاع بطاطا حلوه، ودرت هنا 1 غرام دو ريزان سيك تاع الزبيب. 1 غرام هي اون بواني و 150 غرام 150 غرام دو بولي ولا لا دند، سا ديبون لي يكون متوفر. ولا سينون الا في السحور ما تنجمش تاكل تحس روحك مبلع ولا اشنو دير، درت لك هنا كولاسيون ليكيد افيك ان سموسي. دونك تاخذ الميكسر دير فيه هما 12 كوب تاع بروتين الا كانت متواجده لاوي ايزولات ولا لاوي نورمال، مع دي فروي سا ديبون بانان فراز لي ميم الا كانت دي فروي كونجيلي سي با غراف، ولكن جوست حاجه ما تميكسيش بالحليب ديما بالماء باش باسكو الحليب يستوك سي اون ميم طون سي دو غام. ودرت لكم هنايا c'est-à-dire مفطور تاع السحور سي او موان مينيموم 3 لتر تاع الماء، 3 لتر تاع الماء. اي واش بغيت نقول لكم، بون يفو ات موتيفي
il faut être vraiment motivé. على بالنا باللي شهر رمضان العين تشتهى قلب اللوز الشباكيات خوتنا المغاربه البوراك دوك الصوالح ولكن شهر فايت كيما نقولوا مي توا اشنو ندير انا جو مي دون ما بي ستادير عندي ان اوبجيكتيف j'ai des compétitions à préparer inchallah au mois de juin pour France IFBB ainsi de suite donc ديما تشوف العين شهر راه فايت ولكن لو غرا une fois ستوكا c'est difficile à perdre donc ديما اوبجيكتيف ديما موتيفي وديما دوفون ديما شوف البعيد ما تشوفش القريب وها الصيف راه جاي واحد يبغي يبان واحد يكون بيان اون فورم اي تو دونك ديما شهر رمضان راه فايت ان موا ديما موتيفي وديما دي زوبجيكتيف يليق لك ديما تشوف البعيد على بالنا بلي هاد السبور الي ديفيسيل باسكو رانا نخدمو في ان كور هيومان سي ديفيسيل ولكن ديما موتيفي وبتيت ابتي واحد يعرف ناس دي كونساي ديما حنا ان شاء الله اوني لا ونوعدكم ان شاء الله نشفي دوزيام فيديو باش ندير لكم ان بروغرام دونطرينمون وان شاء الله نتمنى النجاح لتو الموند وديما لا موتيفاسيون سي سا لو بلوز امبورطون لا موتيفاسيون والمورال يكون ديما 100% ما يلقلكش يكون عندك مورال طايح ولا تيت ابتي باسكو هذا السبور يتطلب الوقت وديما يفوت موتيفي وحنا ان شاء الله شوي لا وغادي نخلي لكم لتحت من انستغرام الا عندكم دي كومونتير ولا دي كاستيون ان شاء الله جو سوي لا و جو ريبون ا تو الموند والسلام عليكم ورحمه الله